بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ربك الذي خلق الإنسان من علق. خلق اقرأ وربك الأكرم. وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى. إن الإنسان ليطغى. أن رآه استغنى. أن رآه استغنى. استغنى. उसमें हुस हा को सीन से मिलाएंगे. हुस استغنى. إن إلى ربك الرجعى. إن إلى ربك ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى. عبدا إذا صلى. عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. أرأيت إن كذب
ألم يعلم بأن الله يرى ألم يعلم ألم يعلم ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية لنسفعا ناصية كاذبة خاطئة ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه فليدع سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب كلا لا تطعه لا تطعه واسجد واقترب صدق الله العظيم.